السلام عليكم ورحمة الله. قريتي ملبار جميلة ومناظرها عجيبة جدا. طبيعتها مخضرة جذابة، وفيها أيضا جداول وأنهار طويلة تسيل وتفيض في البحر العربي، ونجلس على شواطئها ونصطاد منها الأسماك. وفي حدود القرية جبال شامخة ناطحة بالسماء، ونحن نتسلق عليها في أيام العطلة ونستريح فيها، وفيها أشجار كثيرة وكثيفة. وفي قريتي مسجد وحكيل وكنيس وحكيل يعيش المسلمون والنصرانيون والهندوسيون كتفا على كتف، ويحتفلون باحتفالاتهم بالفرح والسرور. وفي قريتي مدرسة إسلامية، وهي بعيدة جدا عن بيتي، ويذهب الطلاب إليها في كل صباح. وفي قريتي مدرسة حكومية درست فيها من الصف الأول إلى الصف العاشر في السنوات الماضية. وفي جوار بيتي بيوت قليلة ويسكن فيها كثير من السكان، ويعود الزارعون إلى الحقول ويحصدون الأرز والقمح ويرجعون إلى بيوتهم. عند بيتي بركة صغيرة يسبح فيها الصغار والكبار، وقد يسابقون فيها، وأنا أشارك معهم في بعض الأحيان. وأنا أذهب إليها مع الأصدقاء الناس